السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير مع هذا السؤال هذا اللي غنشوفه في هذا الفيديو. دونك اول حاجه ما تنساوش ديروا لي لي كيستيون في كاع يعني لي فيديو اللي كندير. ما تنساوش ديروا لي اللي عنده اي سؤال يديروا لي في لي كومونتير ومرحبا به. الوغ تيقول لي في هاد لا كيستيون هادي تيقول لي دون ليون ان او 3 موان، هي هذا. دونك هاد السؤال هذا اللي غنجاوبو عليه. دونك تيقول لي دون ليون ان او 3 موان لونغل اونتر لي ليزون ان او فو. الوغ اول حاجه دونك غادي نديرو لا ستركتور ديال هادي ديال هاد ليون هذا ان او 3 موان. غادي نديرو لا ستركتور ابري نشوفو، يعني بيان سور غادي نعتمدو على لي ريغل اللي شفنا في الكور كاينين هذا بالنسبه للتحديد ديال لي زونغل. الوغ اول حاجه غادي نبداو بهاد هذا بلا ستركتور دو لويس ديال هاد ان او 3 موان. اذا هنايا عندي بالنسبه لا موليكول ديال ان او 3 موان. الوغ مثلا اللي جاي قاد هاد لا موليكول هادي دونك لا بليبار يقدر يقادها على هاد لا فورم هادي. الوغ بالنسبه لهاد لا فورم هادي بيان سور كلنا كنعرفوا الاكسجين كيتمثل بهادي، يعني في حاله ديال انه ما زدنا ليه لا الكترون ما نقصنا ليه حتى حاجه، دونك هكا عنده 6 الكترون يعني دو فالونس تيكون عنده هكا، عنده جوج سيليباتير وهادو اباري الوغ تيعطيونا دوبلي. الوغ هنايا لا ميم شوز بالنسبه لازوت، هنايا الاكسجين الاخر وبيان سور حيت حنا عندنا ثلاثه ديال لي زوكسيجين. الوغ تري بيان. هنايا اول حاجه كنديروها اولا دونك بالنسبه ل ان او 3 موان كاينه هاد لا شارج موان. دونك بالنسبه لا شارج موان كنعطيوها اولا الاكسجين، حيت الاكسجين كما كنعرفوا ان الاكسجين هو بلوز الكترونيغاتيف، دائما كنعرفوا لا شارج موان كنعطيوها لو بلوز الكترونيغاتيف. مزيان. الوغ هنايا تيبقى ليا كما كتعرفوا انه دونك هنايا الا شديتو مثلا هاد لازود هذا عنده دوز الكترون، دونك دوز الكترون اشنو غادي يدير لهم؟ غادي تهرس هاد الرابطه هادي وغادي يدير بهم هاد الرابطه ياك. الوغ غادي يجي واحد الاكسجين اخر هذا غادي يجي عنده ان سول الكترون بويسكو عطيتو هذا عطيتو ان يعني عطيتو ان الكترون تزاد ليه يعني فوالا. دونك كتولي عنده الا تزاد عنده ان الكترون هنايا هذيك كتولي دوبلي وهذا كيبقى ليه ان الكترون سيليباتير هو باش كيدير الرابطه مع هاد الالكترون هذا. تري بيان. تيبقى ليا الاكسجين الثالث تيجي كيلصق ليا في هاد لي دوز الكترون فوالا. ولكن هنايا غادي نجيو يعني القواعد ديالنا واش محترمين هنايا. الوغ هاد لا موليكول هادي المشكل اللي فيها هو يعني هذا لوكتي. كنعرفوا ان بالنسبه للازوت دائما كيحترم لوكتي. الوغ نشوفوا في هاد لا موليكول هادي واش احترمها ولا ما احترمهاش. هنايا عندي شحال من كنحسب العدد ديال لي ليزون، كاينه هاد لا ليزون هادي الثانيه هادي الثالثه وهادي الرابعه وهادي الخامسه، دونك خمسه ديال لي ليزون وكل ليزون فيها دوز الكترون، دونك كيعطيني 10 ديال لي زيليكترون كي اونتور هاد لاطوم هادي ديال لازوت. الوغ هادشي كنعرفوا انه غلط تماما. مزيان. دونك علاش؟ حيت حنا كنعرفوا ان لازوت كيحترم لا ريغل دو لوكتي، دونك الماكسيموم ديال لي زيليكترون اللي يقدر يوصل ليه هو شحال؟ هو 8 ديال لي زيليكترون، دونك ما يمكنش. دابا هنايا عنده 10 دونك فايت 8، دونك هاد لا موليكول اوتوماتيكمون غلط. الو غادي نشوفوا حنايا كيفاش غادي نديروا واحد الاصلاح من خلال هاد لا موليكول. غادي نديروا واحد يعني واحد لي فارياسيون ولا كيلكو شونجمون على اساس اننا نحصلوا على لا موليكول اللي يعني غادي نخدموا بها واللي هي صحيحه، واللي على اساس انه غادي نلقاو هاد لازوت هذا عنده 4 ديال يعني 4 ديال لي ليزون فبالتالي يعني كيحترم ليا لوكتي وتتكون عندي لا موليكول صحيحه. الوغ هنايا شنو غادي ندير؟ هنايا ردوا معايا البال. غادي نهز هاد لا ليزون هادي بيان سور كتكون من دوز الكترون، غادي نهزها ونحطها على الاكسجين فوالا. الوغ الا هزيت هادي وحطيتها على الاكسجين اشنو غادي تولي عندي لا موليكول. الوغ لاحظوا معايا مزيان، ملي كنهز هاد ليزون هاد الرابطه هادي كنحطها على الاكسجين كيولي عندي الاكسجين عنده هاد لا فورم هادي، دونك كتجي عنده الدوبله كيولي عنده ثلاثه ديال الدوبلات. الوغ تيولي عنده ثلاثه، ها هي واحد جوج ثلاثه. حنا كنعرفوا الاكسجين ملي تيكون عنده ثلاثه ديال الدوبلات تيكون عنده واحد لا شارج موان، دونك كتبان عنده يعني دونك عنده واحد يعني عنده واحد في عامر بلي زيليكترون فوالا. كتكون عنده هنايا واحد لا شارج موان فوالا. تري بيان. من بعد اشنو كنديرو هنايا؟ من بعد ما كنحيد هادي اشنو كنلاحظ بالنسبه لهذا بحال هنايا ملي كنهز هاد الرابطه بحال كنحيد واحد الالكترون لهذا اللازوت. دونك الا حيدت ليه ان الكترون اشنو غادي تولي لاطوم؟ حنا كنعرفوا لاطوم عندها شحال؟ عندها 2 اس 2 دو بي 3، دونك عندها 5 الكترون. الا حيدت ليه ان الكترون هنايا شنو كتولي عندي؟ يعني كنعتبر ان لاطوم فقدات. الا فقدات دونك كتبان عندها واحد لا شارج بليس، ها هي لا شارج بليس هي هادي. دونك هداك الشيء علاش درت هنايا لا شارج بليس، حيت هنايا كنحيدو ان الكترون دونك كتولي لاطوم بحال هكا، دونك 2 اس 2 دو بي 2 كنحيدو ليه ان الكترون دونك كتبان عنده لا شارج بليس. تري بيان.
الوغ هنايا دابا توصلنا لهادي، دونك دابا هادي راه تخي بيان ملي توصلنا لهادي راه يعني توصلنا لا فورم اللي هو صحيح. الوغ هنايا بالنسبه لهاد لا فورم هادي هنايا هادي هي لا فورم صحيحه. بيان سور هنايا نقدر ندير هكا، دونك نقدر نعتبر هاد لا شارج بالنسبه لهاد لا شارج موان نلغيها مع هاد البليس، دونك نحيد هادي ونحيد هادي، حيت لا شارج موان كتلغي ليا لا شارج بليس، وندير هكا يعني ندير واحد القوس هكا وندير واحد القوس اخر هنايا ياك. اذا هنايا كما قلت لكم تندير هنايا واحد القوس كما قلت لكم، نقدر هاد لا شارج موان تلغي ليا هاد لا شارج بليس، وندير هنايا واحد القوس، ندير هنايا القوس الثاني، فبالتالي دونك وكنطلع هاد لا شارج هنايا. وهنايا كندخل في اطار ديال بيان سيغ انا هنايا لي ليزون كما كتلاحظوا انهم يعني مختلفين. هنايا عندي ليزون دوبل وهنايا يعني سامبل وهنايا سامبل. الوغ هنايا باش نشوف يعني باش ندوز نهضر على بيان سيغ لا جيومتري ديال لا موليكول. هنايا باش نهضر عليها خاص تكون عندي يعني خاص تكون عندي لي ليزون ايدونتيك، ولكن منين غادي نجيب انا هاد لي ليزون اللي هما ايدونتيك غادي نجيبوها من يعني لا ميزوميري. دونك هنايا غادي تدخل لا ميزوميري، غادي نشوفوا هاد لا ميزوميري كيفاش كدار. الو غادي نديرو لي فورم ميزومير ديال هاد ليون ان او 3 موان. الوغ هذه هي لا فورم اللي يعني كنتوصل ليها هنايا. بيان سور باقي ما درتش لي فورم ميزومير، غادي نديرهم كل واحد غادي نديرو ونقول لكم كيفاش كيتداروا. دونك هنايا لا شارج بليس هنايا لا شارج موان كنحيدهم كما قلت لكم انه عندي الحق هنايا بويسكو هاد لا شارج كتلغي ليا هادي. ابخي دونك كتولي عندي نقدر ندير لا موليكول هكا وندير ليه هنايا لا شارج موان فوالا، وتيبقى عندي دائما صحيح فوالا. تري بيان. دونك دابا غادي نبدا بلي فورم ميزومير. عندي هذا بيان سور هذا نقدر نعتبره اول فورم ميزومير، وندير لا فورم ميزومير اخر، وهذا تيكون يعني لا ميزومير دو ريزونانس. دونك تيكون عندي بيان سور هذا لا فورم ميزومير. دونك وبيان سور هذا تنحصلوا عليه دابخي لا ريزونانس. الو غادي ندير لي فورم الاخرين. اذا هنايا هانتوما غادي نمشيو دقه دقه. اذا كلشي عارف كيفاش يعني يتوصل لهذا بيان سور. الوغ من هذا الشكل هذا الوغ شنو غادي نديرو؟ عندي هنايا بيان سور هاد لا شارج بليس كتلغي ليا لا شارج موان كتحيدو. الوغ لاحظوا هنايا انه غادي يكون عندي هاد لا فورم هادي. الوغ هانتوما عندي هنايا لا شارج موان ياك، هادي كتحيد مع هادي. الوغ شوفوا هي هادي ياك. الوغ تري بيان. الوغ هاديك هي هادي تري بيان. غادي نجيو دابا غادي نبداو دابا بلي فورم ميزومير، كيفاش كتقادو لي فورم ميزومير. الوغ من هاد لا فيديو غادي تعرف كيفاش تتقاد لا فورم ميزومير كما كانوا ان شاء الله. الوغ هنايا اشنو عندنا؟ كتلاحظوا هنايا الوغ شنو كنديرو؟ كنحيدو الدوبله كتولي ليزون. عقلوا على هاد القضيه هادي. الوغ شنو كندير؟ هانتوما شوفوا مزيان. هاد لو دوبلي، هاد لي 3 دوبلي اللي كاين عند الاكسجين وحده غادي تجي لهنايا، الا جات غادي يوليو هنايا جوج ديال لي ليزون، وهنايا غتوليو جوج ديال لي دوبلي. هي هادي ها نتوما جوج ديال لي ليزون وهنايا جوج ديال لي دوبلي. تري بيان. هنايا واحد القضيه كطرا في لا موليكول مني غادي تجي هادي لهنايا بيان سور. ها نتوما الا جات هادي وما طلعتش هادي راه غادي يكون مشكل، غادي يولي عندنا لازوت داير خمسة ديال الروابط، رابطه جوج. دونك هنايا غادي يولي لازوت فايت 10. دائما حنا كنعرفوا ان لازوت الماكسيموم ديال لي زيليكترون اللي كيقدر يوصل ليه هو 8. الوغ هنا شنو كيطرا؟ باش دائما نحافظوا على هذيك لا ريغل دو لوكتي ديال لازوت محققه فوالا دائما. الوغ غادي تجي هادي غادي تنزل، غادي يولي هنايا جوج. او ميم طون في نفس الوقت فاش كتنزل عندي هاد لا ليزون كتطلع هاد لا ليزون كتولي دوبله عند هاد الاكسجين هذا. الوغ ها نتوما كتشوفوها. الوغ فوالا تري بيان. كتجي هادي لهنايا كيوليو عنده 3، ها هما 3، وهذا كيولي عنده 1 2 3 4. دونك تري بيان كلشي محقق. هذا محقق عنده لوكتي، هذا لوكتي، هذا حتى هو عنده 1 2 3 4. كلشي محقق كلشي مقاد. هنايا كيبقى بيان سور هذا كيبقى بيان سور هادي كتجي لهنايا وهادي كتجي هنايا، هذا ما كيطرى عليه والو. الوغ دابا توصلنا لهاد الشكل هذا تري بيان. الوغ هاد الشكل هذا فوالا كما كتلاحظوا هاد الشكل هذا اشنو عندي؟ هنايا اشنو كيطرا عاوتاني في هذا الشكل؟ بيان سور هذيك لا شارج مني غادي يطرا هاد الالكترون مني غادي يطلع هنايا، نقدر ندير لا شارج هنايا، وبيان سور نقدر نديرها هنايا. دائما غير لهنايا الحاجه اللي خاصنا نردوا ليها البال، الا درت لا شارج لهذا ما نديرهاش لهذا فوالا. الوغ هنايا كما كتشوفوا هنايا بيان سور نقدر ندير لا شارج هنايا اولا نديرها هنايا. دونك درتها لهذا باش يعني على اساس نيت لي فورم يجيوني مقادين. الوغ هنا شنو كندير؟ هنايا من بعد ما بيان سور هاد لو دوبلي هادي شنو غادي يطرا ليها؟ غادي تنزل. دونك دابا كنقاد لي فورم ميزومير الاخرين. هاد لو دوبلي غادي تنزل، الا نزلت غادي تولي هكا ها نتوما غتولي هكا وغادي يبقاو عليه جوج ها هي. وهذا عاوتاني غادي يطلع دائما كتنزل وحده كتطلع الاخرى دائما هاد القضيه فوالا تري بيان. وهنايا دونك كما كتشوفوا
هانتوما. دونك عاوتاني هاد الدوبله غادي تطلع، كتنزل وحده وكتطلع الاخرى. الا طلعت اشنو غادي تولي؟ غادي تولي عنده دائما، هذا دائما كما قلت لكم انه واحد الاكسجين كنديرو عليه هاد لا شارجمون، وواحد كيبقى. ملي غادي تطلع هاد الدوبله غادي يولي عنده ثلاثه. كنعرفوا الاكسجين اللي عنده ثلاثه ديال لي دوبلي هكا، وعنده هكذا الرابطه، دائما كنديروا ليه الموان. هذا ما درناش ليه الموان على اساس ان هذا عنده البليس، دونك هذاك الموان اللي عنده تلغات مع هذا البليس، هذاك الشيء علاش. اما حتى هنايا راه غادي نديروها. وبيان سور الا كاع درناها راه ما كاينش مشكل، نفس الشيء دائما كنبقاو دائما نفس الشكل صحيح. هادي كتنزل كيولي عنده جوج، هادي ها هي، هادي كتبقى دائما، وهادي هكا. دونك هادو هما لي 3 فورم ميزومير ديال هاد ليون ان او 3 موان. الوغ ها هي، هادي هي لا ستركتور دو لويس واضحه مزيان، ولي فورم ميزومير غادي تعرفوا تجبدوهم كما كانت هذا. الوغ تري بيان. الوغ هنايا دونك بيان سور هاد بالنسبه لهاد لي فورم ميزومير راه نقدر مثلا ندير هادو اون فورم ديال، يعني كندوز من هذا لهذا ومن هذا، يعني نقدر ندير عاوتاني واحد السهم جاي لهادي. بيان سور نقدر عاوتاني ندوز من هادي لهادي وكنبقى ندور. الوغ هنايا كما كتلاحظوا بالنسبه لهذا، دونك كانت عندي ليزون دوبل هنايا، ليزون دوبل. ابخي جات هنايا، انتما كما كتشوفوا. ابخي جات هنايا. دونك هاد لي زون دوبل كدوز عليهم كاملين. الوغ هنايا شنو كنستافدوا؟ كنستافدوا ان يعني ان هاد لا موليكول هادي يعني واخا يكون فيها هاد لي ليزون سامبل ولي دوبل، راه نقدروا نعتبروا ان هاد لي ليزون كاملين راه يعني اش كنوصلوا هنايا. كندير واحد لا فورم، يعني لا فورم اللي هو بحال قلتي انه هو المتوسط ديال هادو كاملين. دونك نقدروا نسميوه لي بريد دو ريزونانس. هو كيسمى لي بريد دو ريزونانس اللي غادي نشوفوا باقي في لي سيمستر ان شاء الله اللي جايين. الوغ لي بريد دو ريزونانس فوالا. وتا هنايا راه كنسميوه يعني. الوغ هنايا بالنسبه لواحد الفورم، هنايا غادي ندير واحد لا فورم اللي هو متوسط، واحد الفورم لا فورم موين. فوالا دونك لا فورم موين غادي نديرو. بيان سور لا فورم موين غادي يشبه ليا، دونك هاد لا فورم موين غادي نقادو بالنسبه فهاداني فاش غادي نقادو. الوغ اذا هنايا بالنسبه لا فورم موين اللي كنتوصل ليها، هانتوما نقول لكم كيفاش كتقادو لا فورم موين. بالنسبه لا فورم موين هانتوما كتشوفوها. الوغ هنايا بالنسبه لا فورم موين دائما واحد القاعده كنحترموها، كنشوفوا لي ليزون اللي ما كيتبدلوش. يعني لي ليزون اشنا هما لا باردون، كنشوفوا يعني كاينين لي ليزون ولي دوبلي. هانتوما لي ليزون كاينين دي ليزون اللي ما كيتبدلوش. مثلا بالنسبه لهنايا كاينه هاد لا ليزون، وحتى هنايا كاينه وحده، واخا هنايا جوج ولكن كاينه وحده، يعني دائما كتبقى ليا وحده هنايا. وبالنسبه لتا هاد جوج هادي كنلاحظوا دائما انه يعني باش نقادو هاد لا فورم هادي كنديروا هادوك اللي كيتبدلوا، يعني هادوك اللي كيتبدلوا كنديروهم اون بوينتي. وبالنسبه لهادوك اللي تيبقاو دائما على يعني ما كيتبدلوش، مثلا بالنسبه لهادو دائما جوج كنلقاو دائما بالنسبه لتو لي موليكول ديال الاكسجين كنلقاو عليهم جوج ديال لي دوبلي فاش في لي فورم ميزومير. الوغ هانتوما القاعده كنشوفوا هادوك لي دوبلي ولي ليزون اللي تيبقاو دائما عندي في لي فورم ميزومير. مثلا هنايا هاد لا ليزون هي هادي كتبقى عندي، وتا هادي راه ها هي هادي كتبقى عندي. وتا بالنسبه لهادو دائما بالنسبه لهاد جوج دائما بالنسبه كنلقاو دائما جوج ديال لي ليزون، على الاقل كنلقاو جوج ديال لي ليزون على الاكسجين. مثلا هنايا راه كاينين جوج، واخا هنايا كاينين ثلاثه، ولكن انا كنهتم يعني بهذاك الشيء اللي كيبقى عندي في تو لي فورم ميزومير. دونك هنايا كما كتشوفوا هنايا عندي جوج، حتى هنايا كيبقاو عندي جوج، وحتى هنايا راه تيبقاو جوج. هانتوما واخا تشوفوا هنايا دونك تحيدات وحده، ولكن دائما انا كنهتم بهذاك الشيء اللي ما كيتغيرش. لا ميم شوز بالنسبه لهادي. دونك عندي ليزون هنايا، عندي ليزون هنايا، وعندي ليزون هنايا. الوغ هذاك الشيء اللي ما كيتبدلش كنديرو بخط هكا، يعني بخط متصل، بخط متصل. فوالا هذا وهذا وهذا، دونك هادو كيبقاو. داكشي علاش درتهم بخط متصل. الوغ نجيو دابا دونك بالنسبه لهذا، بالنسبه لي ليزون درتهم هكا. وبالنسبه لي دوبلي، لي دوبلي كما قلت لكم انه دائما تيبقاو عندي جوج هنايا. دونك كاينين جوج على الاكسجين، هنايا جوج وهنايا جوج، دائما جوج كيبقاو. هنايا وحده تحيدات، هذيك الوحده اللي تحيدات كنديروها اون بوينتي. فوالا غادي نجيو لهاد الاكسجين اخر. دونك عنده جوج، ياك هانتوما كتشوفوا عنده جوج، ابخي كتولي عنده ثلاثه، ابخي كتولي عنده ثلاثه. دونك جوج هما اللي ثابتين، يعني جوج كيبقاو دائما. الوغ هادوك جوج كنديروهم بهذا الزرق هذا. وكما كتلاحظوا ان في لا فورم الثالث، في لا فورم الثاني باردون ولا فورم الثالث، كنلاحظ انه تزاد عندي واحد لو دوبلي. الوغ وحده كتبدل، وحده هذيك الوحده اللي كتبدل من هنا لهنايا وحده تبدلات. الوغ هذيك وحده اللي تبدلات كنديروها بهاد لي بوين هادو اون بوينتي، ها هما ها هي كتلاحظوها. لا ميم شوز بالنسبه لهادي. الوغ هذا هو لا فورم، دونك لا فورم ميزومير لا فورم موين.
هذا هو لا فورم موين ديالنا. الوغ كما كتلاحظوا في هاد لا فورم موين كيتبين لينا انه لونغل اونتر هاد لي ليزون ان او، هاد لي ليزون ان او كما كتلاحظوا هنايا انه كنلاحظ لي ليزون. اول حاجه كنلاحظوا ان او، ان هاد ان او راه هي هادي راه هي هادي. الوغ بويسكو هاد لي ليزون ان او يعني سون ايدونتيك، الوغ اشنو اللي كنتوصل ليه؟ كنتوصل انه هاد لونغل اللي غادي تكون ما بين هادي هي اللي غتكون هادي. علاش؟ حيت بالنسبه لهاد لي زيليكترون ديال هاد لي ليزون هي هادي وهي هادي. الوغ دائما غادي يولي عندي اش بالنسبه لي زانتيراكسيون، غادي يولي عندي انه لانتيراكسيون اللي تيكون عندي ما بين هاد دوبلي وهاد دوبلي هو اللي كاين ما بين هاد دوبلي وهاد دوبلي، وهو اللي كاين ما بين هاد دوبلي وهاد دوبلي بيان سور. حيت شنو غادي يولي هنايا؟ بيان سور هادي وهادي اشنو غادي يوليو؟ قراب شويه. الو غادي يتدافعوا، غادي يتباعدوا. لوغ هاد لا ليزون هادي دائما هنايا كنخدموا على اساس يعني لا تيوري ديال ال سي ا او لا جيليسبي. هنايا جيليسبي تيقول لي انه دائما خاص يكون عندي يعني بور مينيميزي لي زانتيراكسيون اونتر يعني اونتر لي زاتوم. دونك هنايا باش يكون لي زانتيراكسيون ما بين هاد لاطوم وهاد لاطوم، باش يكون الانتيراكسيون اقل حاجه خاص تكون عندي اش؟ خاص تكون عندي هاد لاطوم وهاد لاطوم وهاد لاطوم كيتباعدوا على بعضياتهم بنفس المسافه. غادي نقاد هاد لا فورم هذا ابخي نكملو. الوغ ها هو دابا لا فورم قديتو هنايا كبرتو باش يبان لكم مزيان. الوغ هنايا قلنا ان هذا هو لازوت ديالنا الاكسجين عرفتو كاملين علاش درت هادي. الوغ هنايا نسيت واحد القضيه انني ندير هاد الليزون اون بوينتي. الوغ نديرها نكملو. الوغ فوالا بحال هكا. دونك بالنسبه لهادشي اللي كيبان لكم من هنايا راه ماشي هذا. دونك عندنا هادشي هذا هو المهم. الوغ كما كتشوفوا هنايا. الوغ كما قلت لكم انه جيليسبي تيقول لي انه بالنسبه خاصني تكون عندي لا ميم ديستونس ما بين لي زاتوم. الوغ هنايا باش تكون عندي هاد لاطوم كتبعد على هادي وكتبعد على هادي وتكون المسافه يعني ها هي المسافه هادي كتساوي لي هاد المسافه هادي وكتساوي لي هاد المسافه هادي. الوغ هادشي باش يكون عندي محقق خاص تكون عندي اش؟ خاص تكون عندي هاد لونغل هادي كتساوي لي هاد لونغل هادي وكتساوي لي هاد لونغل هادي. هاداك الشيء علاش رسمت انا هاد الشكل هذا كما كتشوفوه انه على هاد يعني احترمت هاد الشيء هذا. الوغ كما كتلاحظوا مقارنه مع هاد الشكل. الوغ باش نبين لكم هاد الشيء اللي تيقول جيليسبي مزيان. الوغ عندي هنايا مثلا بالنسبه لهنايا واش هنايا لي زانتيراكسيون واش هنايا تيكونوا مينيمال. الوغ اوتوماتيكمون تيتبين لينا ان هنايا لي زانتيراكسيون ماشي مينيمال حيت لا ديستونس ما بين هادي وهادي بيان سور هنايا كاينه لا ديستونس ما بين هادي وهادي هي كتساوي هاد لا ديستونس كتساوي هادي. ولكن واش هاد لا ديستونس ما بين هاد لاطوم وهاد لاطوم واش كتساوي هادي؟ الوغ اوتوماتيكمون لا. دونك كيتبين لينا ان هذا راه ماشي ما محترمش يعني لا فورم ديال يعني باش يكونوا لي زانتيراكسيون مينيمال. الوغ الشكل اللي كيحترم ليا لي زانتيراكسيون ايكونو مينيمال هو هذا. الوغ هو هذا. دونك هو هذا كما كتلاحظوا ان هذه كتبعد على هذه وكتبعد على هذه وكاينه بيناتهم هاد ميم اونغل. هاد ميم اونغل هي اللي كنستهدف انايا يعني في هادشي اللي كندير. الوغ هكا. دونك هذا هو هادشي اللي كنستهدف انايا باش يعني دابا كما كتلاحظوا انه عندي هاد لونغل كتساوي هاد لونغل كتساوي هاد لونغل. هنايا الا رجعت دابا السؤال كما تيقول لي. الوغ تيقول لي هنايا دونك فين هو السؤال؟ دونك هو هذا اللي كتشوفوه. دونك قال لي لونغل اونتر لي ليزون ان او. فين هي دابا اونتر لي ليزون ان او؟ هي هذه. ها هي هاد لا ليزون وها هي هاد لا ليزون. قال لي شحال كتساوي هاد الزاويه هذه. الوغ هادشي اللي بغاني نوصل ليه. هاد لونغل هادي شحال كتساوي؟ بيان سور كتساوي لي اش؟ كنعرفوا انه بويسكو انا عندي هادي المجموع كيساوي لي ديال دائره. هاد المجموع كامل كيساوي لي ديال الدائره ياك. الوغ تري بيان بويسكو كيساوي لي ديال هذا ديال الدائره اوتوماتيكمون كنعرف انه بالنسبه او لا يعني القرص يعني هذا كيمثل ليا نعتبره واحد القرص. هذا هو السونتر وهذا الغايون بيان سور. هنايا كما كتلاحظوا الا قسمتها على 3 بيان سور هاد لونغل كتساوي هذه كتساوي هذه يعني المجموع غادي يعطيني المجموع ديال هذا ديال يعني غادي يعطيني 360 درجه. 360 درجه الا قسمتها على 3 دونك الا قسمتها على 3 شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني اوتوماتيكمون 120. الوغ 120. الوغ هنايا كان كما لاحظتوا هنايا وفهمتوا انه تيكون عندي يعني هاد لا فورم هذا احترمت داكشي كامل اللي مطلوب مني. رسمت الشكل ديالي احترمت لي فورم احترمت قديت هاد لا فورم هذا. هاد لا فورم عطاني هاد لونغل كتساوي هاد لونغل كتساوي هاد لونغل. قلت لكم علاش وقلت لكم كلشي مشروح كلشي واضح.
دابا توصلنا ان لونغل كتساوي 120 درجة، حيت 120 زائد 120 زائد 120 كتعطيني 360 درجة. الوغ هنايا كنجيو بالنسبة لهادو ديالنا، كنجيو كنديرو باش نجاوبو على هذا. دونك كما كتشوفوا باش نجاوبو تيعطينا عطاني هنايا الاقتراحات. الوغ الجواب الصحيح هو 120 درجة. الوغ تري بيان، لا فيديو بروشين ان شاء الله مع يعني توضيح جديد في لي كيستيون اللي بيان سور كنناقشوهم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اي واحد يعني شفتوا انه محتاج لهذا الشيء هذا. بون كوراج بون كوراج، وما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيمي الا عجبكم الفيديو، بارطاجيو اهم حاجه. بون كوراج.